السلام عليكم الاخوان، مرحبا بكم في الفيديو. شحال ما بقينا حاطين لكم شي فيديو للاسباب الشخصيه. المهم الناس كيسولوني على اغنيه وكنت نقول لهم راه ما كايناش، يلاه جايين موجوده يلاه خدامين عليها. المهم الاخوان راه كاين هاد البركه، اللي بغى شي حاجه راه مرحبا. كاين احجام مختلفه، كاينين ذكور واناث. هادو الاناث وكاينين الذكور. الاحجام مختلفه، اللهم بارك كما كتشوفوا سلعه نقيه. اللي بغى شي حاجه راه مرحبا به يتواصل معايا. بغا وحده جوج ثلاثة أربعة، المهم السلعة كتوفر في مدينة جديدة. كاين الإرسال للمناطق اللي كيدخل لي من الكار، يعني إلا عندك المحطة ديال الكار راه نرسل لك في الكار. والله يسخر الجميع، النمرة غتلقاوها في أول تعليق. السلام عليكم.